بسم الله عليك يا اخي، فما حاجة توجع فيكم يا ناجيه؟ والله ركبتي عامله فيا، نمشي على فص عينيا من الوجع. ما قدر ترتاح انت، القضية مش هاربه. ويا بناتي كي نقعد انا شكون مشي طيب لكم، شكون مشي يقف في الكوجين؟ على نهار ولا نهارين تو نتصرفوا، الفايدة انت نشوفوك لاباس. ما يسالش بناتي، انا قاعدة نستحمل، اش باش نعمل؟ اش عندك تعمل؟ تو نكلم لك سامي يهزك للطبيب. لا لا، من غير ما تحيروا تو، العشاء هو كركبت قولوا فرحان بعيد ميلاده. المهم من بعد ما تعبتوش مخر، تعرف نرقد بكري. يا ربي يخليك لينا، والله راني نحبك يا امي وما نحبش نشوفك تعبه. حتى انا يا بنيتي والله القلوب عند بعضها، نحبك يا بنتي واكثر. ان شاء الله ربي يسهل والملك انا وسامي حق عمره اللي عشت حياتك كاملة تتمنيها من الدنيا. عايش بنتي وياخذ بخاطرك، من غير ما تغسلوا رواحكم، انتم عايشين في الكرا وانا هاني عايشه معاكم، واكله شاربه الحمد لله، وعندكم قروضات وانتم كارين. قداش منكم يا بنيتي، انا هكا عايشه فرحانة ومرتاحه. قلت ربي تتحلوا نعملوها لك العمرة. تعرف سيرين والله يسنى حاجة من سامي، مسلسل كل عام في عيد ميلاد ونهدي حتى حاجة رمزية، السنة الظروف ما خلتنيش. امان عايش امي ما تقولش هكا، الفايدة انت لاباس وبيناتنا، وانت اغلى cadeau عند سامي وعندي انا. يفضلك عايش بنتي. قل لي اخي سامي وين؟ اخي هذوما الكل produit ات من عند اربيو naturel. اش بيك يا سمسوم بهت، هذوما ما يتسميو شي، راه اربيو naturel عندها اكثر من 200 produit يا معلم. انا الحقيقة ما نفهمش فيهم، احكي لي عليهم شوي. باهي باش نعطيك فكرة اخويا، عندك هذايا شامبوان ضد القشرة، عملته اربيو للناس اللي عندها قشرة في شعرها بصفة عامة. هذوما sérum لل barbe نتاعك لحيتك، وهذايا سيروم لشعرك، وكان ناب عليك ربي نهير وشريت كريبه نجم تفوحها بهذايا. وكان عندك ريحه نتاع ساقين، هذايا بارفان نتاع ساقين بريحه ال citron، ضربه ضربه خويا للروايح. وهذوما ال body splash، parfum sans alcool، تبرفن بها وتخرج في الشمس ما عندك منيش تخاف على ال peau نتاعك. وهذه سامي بارفان عالمي، ننصحك خذ منها، ريحتها ياسر بنين. باهي تو ناخذ منها، وزيدني معاها سيروم تاع الشعر، تعدلك بعد سنين تخلصهم هي. ومش بيك ما تخلصهمش انت؟ دي موعد ميلادي اليوم، وسنين قالت شنو تحب تجيب لك cadeau، قلت لها انت عندك produit ات من اربيو naturel تحفونين، قالت لي مالا برا تعدى شوف اللي تحب عليه، تو نتعدى بعد نخلص. والله فكرة باهيه، ومو اي cadeau يعجبك. اي خليني نقوم باش نروح، ما عليا وقت، وزيد باش نمشي نعمل حمام. هاي تشاو. مريد سمسوم خويا، سايس روحك. تعرف امي المقرونه ياسر ياسر بنين. صحة فرحه لولدي. موزوزه فيها مطعمك الفلفل الشايح تعمل 66 كيف. فاتك كليت وعجبتك. شنو عاد باش تقعدوا ياسر تحكيو على المقرونه؟ خويا سمسوم، هذه ال cadeau جبتهولك امي ناجيه. يا والله كيما البارفان نحبها بالضبط، تعيشك امي ربي يخليك. حتى سامي ما نسيكش في عيد ميلادو، جيب لك ال pommade هذه من عند اربيو، نحي لك التصير والوجايه. من ضمن الحاجات اللي عجبو سامي. ايا بيه، اسمعني علي، لقاش عندك produit نحي وجاي على المفاصل والظهر؟ اكيد عندي، تحب نجيب لك منها؟ و efficace بالله. كل شيء في اربيو à base naturelle، donc خذوا عينيك مغمضه. ملي جيب لي واحدة، والسيروم هذا مش لازم تو ناخذو مرة جاي. باهي سيرين. يا وليدي دابا ما سمعت بيا مريضه جبت الدواء برا يا وليدي، يجعلك وين تقبل تربح، لا يوريك داء بجا علي لا عليه، ان شاء الله يعطيك خدامك من حزامك. عايش وليدي ويكثر خيرك، ان شاء الله كبنت الحلال اللي عندك ربي ان شاء الله يعطيها ما تتمنى، ويعطيها ربي ان شاء الله على قد قلبها. ابوك هكا تشوفني تبدا تجي اكثر من بنتي، ان شاء الله ربي يعطيها ما تتمنى. والله ما عاد عندي ما نقول يا وليدي، حشمتوني على روحي، ربي ان شاء الله يفضلكم لي.